عليكم، مرحبا بكم. هذا واحد المحل جديد ديالنا كنحلوه هنا في الافتتاح ديالو اليوم في دار بوعزه، في ولاد عزوز بالضبط، حي صناعي. مرحبا بكم. محل كيكون فيه جميع المأكولات يعني الشعبية، بحال طاجين بكل انواعه ديال الحوت، الدجاج بلدي، المعزي، الغنمي، البقري بالبصله وبالخضره، طنجيه، كاين عاوتاني الحوت، الشوايه، الخبز تفرنوت، اللحم مبخر. يعني هذا محل جديد هنا في سميتو دار قصر الضيافة. مرحبا بكم عندنا اليوم l'ouverture ديالو. كنقول نطلبوا من الناس اللي قرابين من هذا la zone هذا ديال دار بوعزه يجيو عندنا، مرحبا بهم. هذا محل جديد بنفس جديد باريحية جديدة، واحد يعني الطاقم اللي خدام فيه تبارك الله ما شاء الله، يعني دراري نقيين وكيعرفوا ولا ال domaine اللي كما كنقولوا. مرحبا بكم. بالنسبة بحال الانشطة اللي كيداروا، كيكونوا مثلا السبت الحد كيكون احواش، كيكون المسابقات ديال الوليدات الصغار، كيكون فهمت هذوك البهلوان. المهم داكشي بنادم كيجي، les jeux ديال الدراري، كيكونوا الالعاب، بنادم كيجي يعني كيجي يجيب ولادو، كيريح، كياكل، كيمشي ناشط، هو هذاك. كلشي كاين. وبالنسبة علاش اختارينا هذا المحل هذا بالضبط، هذه البلاصة هذه بالضبط، حيت حنا déjà عندنا محل هذا التتمة ديال واحد اخر كاين عندنا في عين حروده. الناس بزاف كيقول لك اودي، هما الناس طيحوا علينا هذه الفكرة هذه اولا، باللي هما كيجيبوا يضربوا الطريق وكاين فهمتي باش يوصل عندك من كازا حتى لعين حروده كيكون واحد l'embouteillage وكيكون زحام في الطريق وكذا. يقول لك علاش ما تفكروش ديروا واحد un projet بحال هكا هنايا في قريب لكازا. قلنا ليه مرحبا. وملي جات هذه الفرصة هذه خدينا هذا المحل هذا، وها حنا سهلنا عليكم الاموريه دابا باش تجيو ما تبقاوش تضربوا هذيك الطريق، تجيو مثلا تجيو تريحوا هنايا، مرحبا بكم. داكشي اللي غتلقاو تما غتلقاو بحالو هنايا. وبالنسبة للاثمنه راه في المتناول بحال تما بحال هنا، الاثمنه في المتناول ديال الجميع فهمتي. وما زعما ما كاينش هذاك الغلاء اللي كتعرف، ولو انه دابا الزيادات في الاسعار وكذا، راه حنا باقي في ال top ديالنا. علاش بالضبط زعما كنوعدوا الناس باش انه ملي غيجيو هنايا غيلقاو واحد الفضاء زوين محترم ديال العائلة، والاثمنه بحال بحال ومقربين، حنا جينا قرابين ليهم باش ما يبقاوش يضربوا الطواله، هذيك الطريق حتى تما كاين، ويعني قريب للبحر قريب للطبيعة، بنادم يعني غيجي غيلقى راحته، espace زوين عائلي، يعني بالوليدات ديالك، كتب بوحدك كتب بالوليدات، بنادم اللي بغى l'ambiance راه كاين هنايا، les jeux ديال الدراري الصغار واحواش السبت والحد. مرحبا بكم.